عن الجميلة سمية الخشاب. وعندي ليكوا خبر غير الفستان اللي هسألها عليه دلوقتي. سمية أحدث عروسة في الوسط الفني. مبروك يا سمية، ألف مبروك الجواز. كابتن طيار أكيد وسيم. أنا هشوف الصور بعدين بقى، يعني مش على الهوا بس هشوف أنا وسمية. مبروك بقى لو الصور. بس ألف مبروك، ببارك له طبعا، ببارك له هو لأنه خد سمية الخشاب. فنانة جميلة وبني آدمة الحقيقة كمان جميلة جدا. ونسأل على الفستان بقى. الفستان مصمم الازياء الكويتي محمد حميده، وانا بشكره من خلالكم طبعا. هو شاب يعني موهوب جدا فعلا، وعلى ذوقه هو لبسني الفستان. وانتي بتجربي ديزاينز مختلفين. هو الحقيقه هم بيكلموني بيبقوا حابين ان هم يلبسوا النجوم وكده، فدي خطوه لطيفه منهم، فعجبني الفستان جدا يعني. لا هو جميل الحقيقه. بعد ما خلينا وبقينا مظبوطين واتجوزنا وكده، اخبار الفن ايه وسينما سعيده جدا بمشاركتي في المهرجان وبفيلم الليله الكبيره. وبتمنى ان شاء الله ان هو يحصد جوائز، لانه فيلم بجد غير عادي. ليه غير عادي؟ ليه غير عادي يا سمية؟ ليه غير عادي؟ لانه نوعيه افلام ما اتقدمتش قبل كده. طبعا من خلال كل التقدير والتحيه للمخرج سامح عبد العزيز والمؤلف احمد عبد الله، الثنائي الرائع اللي بيعملوا حاجات غير عاديه، غير الكباريه وغير كان اسمه ايه الفيلم الثاني؟ الفرح. ده نوعيه ثانيه خاصه جدا، حاجه زي ساعه ونص برضو، وفيلم نوراني مختلف تماما. اعتقد ان هو يعمل رده فعل حلوه مع الناس. انت دورك ايه في الفيلم يا سمية؟ انا حضرتك الفتاه السيرك اللي بترمي عليها السكاكين. اوكي. وعايزه اقول لك بعد ما خلص الشوت سامع عبد العزيز لقيته داخل بيقول لي انت ايه؟ انت جباره؟ انت ايه؟ انت مجنونه؟ قلت له انا قلت عملت حاجه غلط يعني. في ايه؟ قال لي انت ازاي ما بربشتيش؟ بيترمي عليا سكاكين جنب رقبتي. سكاكين بجد؟ سكاكين بجد. ومين اللي بيحدفها؟ محمد لطفي كمان، يعني زميل. بس هو يعني لا ده زميل، اذا كان هيحدفها صح هيحدفها غلط. خلاص بقى شكرا يعني. 3 شهور محمد لطفي بيتمرن، وهو نفسه مش دوبلير. لا هو طبعا. وبعدين يقول لك دوبلير ازاي؟ طب ما انت هتتصوري ميديم كلوز يبين وشك، فما ينفعش دوبلير. فبعد ما خلصت السكاكين حدفوها كلها وانا واقفه كده مبلمه، قالوا لي اطلعي بقى. فطلعت بجد. لما بصيت ورا شفت السكاكين قد ايه كانت قريبه. لا بجد مجنونه انا يعني. ليه؟ بس ده معناه ان كمان السبكي بيغير. يعني انا عارفه ان هم عملوا الفرح وعملوا الكباريه، لكن ده معناه وعمل ساعه ونص وعمل ساعه ونص. في تغير كمان في نوع يعني، او بيعمل الاثنين. مثلا بيعمل نوع التجاري، وبيعمل كمان نوع يمكن ارقى شويه في الفن. بص هما الاثنين عاملين توازن، يعني مش هنتكلم عنهم. محمد السبكي بيشتغل في سكه، واحمد السبكي بيشتغل في حته وبينزل شويه احيانا عشان يصرف على نفسه، يعني عنده اولاد برضه لازم يصرف عليهم. بس احنا بنشجعه دايما ان هو يقدم النوع ده من الافلام، لانه احنا محتاجين افلام تقيله بجد. محتاجين افلام تعبر عننا، محتاجين افلام تناقش مشاكلنا، هتفضل في ذاكره السينما والناس كلها هتسقف وهتقول برافو. فمحتاجين النوع ده من الافلام. رمضان انت بتعمل اخباره ايه مع الفن والسينما والحاجات دي؟ ايوه، وجوزت امتى وليه اول مره نعرف وحاجات كده يعني. خلي شويه اسئله مع بعض يعني. هو بيشجعني طبعا وبس يعني عنده شويه تحفظات، انه هو حاسس ان انا ما بعملش حاجات مشاهد مزعجه او كده. بس هو اداني كده يعني برقه شديده يعني وبشياكه، انه يعني ما اعملش حاجات معينه، انه مشاهد جريئه والحاجات دي. قلت له انا اخدك قرار اساسا من زمان. وطلعت وقلت ده للجمهور اللي بيحبني، انه انا مش حابه اعمل حاجه انا مش مرتاحه لها، مش حابه اعمل حاجه بعد كده اندم ان انا عملتها. لكن مرات بتعملي حاجات بيبقى سيناريو كده، بيكون مضيتي العقد وانت ما تقدريش ترجعي في كلمتك، فبالتالي تسمعي كلام المخرج لاخر دقيقه. لكن بمنتهى النضج قلت انا بمثل بوشي، بمثل بصوتي، بمثل بعيوني، مش لازم امثل بجسمي يعني. فاللي بيفهم فن صح وفن راقي هيدعم كلامي يعني. فاحنا متفاهمين جدا يعني، مفيش حاجه. ودي قصه حب بقى يا سمية ولا ايه؟ اعترف يعني تعترف انها قصه حب بقالها مده ولا هي كانت صداقه من 3 سنين، صداقه بحت قلبت لحب فجاه يعني. كتر ما بقينا اصحاب قوي ومقربين من بعض قوي وحاسين ببعض وبمشاكل بعض بكل حاجه فينا، حاسين ان احنا شبه بعض قوي. بس جوز الفنانه ده بيبقى صعب برضه، ان هي واخده كل النور والجمال ولازم تبقى دايما حلوه واعجاب من ناس كتيره. هيستحمل ولا هيغير؟ هو واثق من نفسه جدا وهو زي القمر اساسا، فهو ما اعتقدش ان هو
هيحس بغيره او حاجه، بالعكس هو بيشجعني يعني، بيقول لي بطلي كسل واشتغلي ودايما ويقول لي خدي رايي في الحاجات اقدر انصحك. فان شاء الله هو عقليته جدا متفتحه يعني. ان شاء الله ربنا يوفقك.